السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم les babas ب la crème diplomate بالذوق البرتقال، تجي vraiment بزاف خفيفة وبنان وبدون خميره خبز ولا زبدة ولا زيت. نروحوا مع بعض نشوفوا كيفاش خدمنا هاد les babas. بديت هنا ب le sirop تاعنا باش نخلوه يبرد. درت زوج كيسان تاع السكر مع 4 كيسان ونص تاع الماء. ديروا هذه الكمية باش تقدكم، يعني على حسب ما تشربوا les babas تاعكم. درت tranche تاع الليم، نخلط هكا الخليط، نزيد نص كاس تاع الماء ونديره يغلي 5 دقائق ولا 10 دقائق ونطفي. نروحو نشوفو هنا la pâte درنا. درت هنا zeste تاع تشينا، درت حبه complète تاع zeste. قد ما تقوو قد ما يجي ال goût تاعها بزاف شباب. عندكم زوج حبات تاع البيض ونص كاس تاع السكر، غير بال fouet ولا بال batteur كيما تبغي، وخلطي هذا الخليط تاعك غاية حتى يذوب هذاك السكر ويبيض الخليط تاعك. هنا نجيب نص كاس تاع الحليب نزيده. قلت لكم هاد les babas بدون لا زبدة ولا زيت ولا خميره الخبز. كاين بزاف ما يبغوش يديروا les babas في طوع ديك الريحة تاع الخماره تاع الخبز. في هاد الوصفة يجوك بزاف شابين كي تاع برا ويجوا بزاف بنان وما فيهمش كامل الريحة. زدت هنايا كاس ونص تاع الفرينة، قرصة تاع الملح ومغرف صغيرة تاع خميره الحلويات، ونخلط غاية بال fouet، نضرب غاية نخدم la pâte. ونزيد هنايا مغرف كبيرة تاع الخل باش تجي ديك ال baba تاعنا خفيفة. هنا زدت القرصه تاع الملح ونخلط غاية ونخليها، نغطيها ونخليها تريح 20 دقيقة على الاقل. من بعد نروحو نديروها في les moules تاعنا. انا بغيت نديرها في هاد les moules تاع les madeleines، ولا تبغوا ديروهم في les moules تاع الكعكات، donc كيما تبغوا. نقدب هنا يا ديروه في la poche وتعمروا les moules تاعكم، يا غير ب la cuillère كيما هكا. انا جاتني ساهله هذه، ماشي كيما اللي نديرو فيها الخماره تجي شوية العجينة يعني تعذبك. درت في كل moule هكا تقريبا مغرف ونص، يعني ما تعمروش les moules تاعكم parce que غادي تطلع. وندخلها طيب حتى تحمر. انا les moules هنايا دهنتهم بالزبده وبودريتهم ب la farine باش ما يلصقوش، يعني باش ن éviter ما يلصقولناش الحبات. فيما يخص la crème pâtissière اللي غادي نديرو به هذيك la crème diplomate، donc درت هنا كاس تاع عصير برتقال. تبغوا ديروا زوج كيسان direct وما ديروش الحليب، ولكن الحليب اذا كانت يعني شوية حامضه ولا ينقص هذيك الحموضيه تاع البرتقال ولا تاع الليم. درت كاس تاع عصير برتقال وكاس حليب، ودرت 3 مغارف كبار تاع la maïzena، ودرت 4 مغارف تاع السكر، لاخاطش هنا البرتقال كان شوية حامض. ومين نطيبوها وتعقد بهذه الطريقة نزيد لها مغرف زبدة في الاخير. Voilà les babas تاعنا après لي طابو، شوف كيفاش طابو. هيا درتهم directement في ال sirop، شوفوا كيفاش يتشربوا ويجوا بزاف شابين وخفاف. وخلوهم يعني مده مليحة هكا 5 دقائق ولا 10 دقائق كاع في ال sirop بيتشربوا ويزيد الحجم تاعهم. هنا رحت نطلع الشانتيي، درت كاس شانتيي مع نص كاس ماء وخدمت ال mélange. طلعت شانتيي غاية، كان الماء بارد. هذه la crème pâtissière بال goût تاع البرتقال. هنايا après قلت لكم غطوها au contact باش ما ديرش ديك القشرة من الفوق. نجيبها ونخدمها غاية هنايا بال batteur. ونجيب ال crème chantilly اللي خدمناها ونبدا نزيد حتى نتحصل على la crème diplomate تاعنا. تجي بزاف بنينه وخفيفة و goût spécial، surtout بال goût تاع التشينا. Voilà هنا جبت les verrines، نتوما اختاروا اللي تبغوا ديروا فيهم. درت la crème diplomate تاعنا من تحت. من بعد جبت les babas وحطيت في كل verrine وحده تاع les babas. هكا نقلبوهم على هاد الجهة، يجوا بزاف شابين بهذا الشكل. ولا تبغوا قلت لكم ديروهم في les moules تاع الكعكات، يعني الشكل نتوما تختاروا فاش ديروهم ولا كيفاش ديكوروهم. هنا درت للتزيين شوية شانتيي من الفوق. وديكوريتهم بشوية تاع تشينا وكاوكاو effilé من الفوق. Voilà les babas تاعنا جاو بزاف شابين صراحة، بال goût تاع البرتقال تحفة، وجاو خفاف. وقلت لكم يعني presque كيما تاع المحلات، كيما اللي نشروهم من برا، يجوا خفاف وبنان ومشربين. J'espère la vidéo تاع اليوم تكون عجبتكم. À la prochaine.